اللهم اغفر لفقيدتنا وارحمنا. اللهم أنزل على قبرنا الضياء والنور والفسقة والسرور حتى تأتي يوم القيامة آمنة مطمئنة يا رب العالمين. اللهم جازها بالحسنات إحسانا وبالسيئات عفوا وغفرانا. اللهم نقها من الذنوب والخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس برحمتك يا أرحم الراحمين. برحمتك يا عزيز يا رحيم. وآخر دعوانا أن الحمد لله